مرحبا. بدأت معكم في الحلقة الماضية بالحديث عن روائع العرب الخالدة في بلاد الأندلس. تحدثنا فيها عن الأثر الذي تركه العرب في إسبانيا في فن العمارة والموسيقى وفي اللغة الإسبانية، وسأتابع اليوم الحديث عن هذا الموضوع. سنتحدث اليوم وفي الحلقة القادمة عن الأثر الذي تركه العرب في المطبخ الإسباني. فالفترة التي مكث فيها العرب في بلاد الأندلس أدت إلى تأثر المطبخ الإسباني بالمطبخ العربي، ونتج عنها العديد من الأطباق المشتركة. كما أدخل العرب بعض الأصناف التي لم تكن موجودة في بلاد الأندلس قبل فترة الحكم العربي الإسلامي لهذه البلاد. فما هي هذه الأصناف الجديدة التي عرفها الإسبان على يد العرب؟ وما هي الأطباق المشتركة بين المطبخين العربي والإسباني؟ هذا ما سوف أجيبكم عنه اليوم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن الأرز يعتبر من أعظم الهدايا التي قدمها العرب للمطبخ الإسباني؟ ويمكن القول أن إضافة اللحوم إلى الأرز المصبوغ بالزعفران في إسبانيا ليس إلا طريقة شرقية في إعداد الطعام اكتسبها الإسبان من العرب. فالمطبخ العربي غني بمثل هذه الأطباق كطبق المندي اليمني وطبق الكبسة الخليجي، وليس طبق البايية أو الباييلا الإسباني والذي يعد الطبق الوطني في البلاد إلا امتدادا لهذه الأطباق العربية الشرقية. تعود جذور طبق البايية أو الباييلا الإسباني إلى الأندلسيين الذين كانوا يتناولون الأرز في الاحتفالات الدينية وفي الأعياد، وكانوا يضيفون إليه المأكولات البحرية والبهارات.
مع مرور الوقت أصبح الأرز في بلاد الأندلس الطبق اليومي، وأصبح الناس هناك ينوعون في مكوناته، مزجوه مع الخضروات والبقول والأسماك المقددة، ولاحقا أصبح الأرز جزءا أساسيا على مائدة الإفطار الرمضاني. وهكذا نشأ طبق البايية أو البايلة في بلاد الأندلس. اختلف المؤرخون في أصل تسمية طبق البايية أو البايلة الإسباني، منهم من تحدث عن الأصل العربي لهذه الكلمة والذي يعني البقية. ربطوا ذلك بطريقة إعداد هذا الطبق، لأن طبق البايية أو البايلة الإسباني يحضر من بقايا الطعام، أي أن أهل الدار يجمعون بقايا اللحوم الموجودة في الثلاجة، سواء كانت هذه اللحوم تنتمي لفصيلة الأرانب أو الدجاج أو الخرفان أو الأبقار أو حتى الأسماك، ثم يقومون بطهي هذه اللحوم مع الأرز. منهم من رأى أن أصل التسمية جاء من اللغة البلنسية والذي يعني مقلاة الطعام، فمدينة فالنسيا الإسبانية والتي سماها العرب قديما ببالنسيا من أكثر المدن الإسبانية العاشقة للأرز. يقوم السكان هناك بطهي الأرز في الهواء الطلق وسط الغابات في إناء معدني مسطح كبير يطلقون عليه اسم البايية أو البايلة والذي يعني مقلاة الطعام. منهم من رأى أن أصل تسمية هذا الطبق جاء من طبق الصيادية العربي، وأرجعوا ذلك إلى أن مزج الأسماك مع الأرز في طبق البايية أو البايلة الإسباني هو تماما ما يفعله العرب في طبق الصيادية العربي. ولكن ومهما اختلف في أصل تسمية هذا الطبق، إلا أن جميع المؤرخين أجمعوا على الأصل العربي لطبق البايية أو البايلة الإسباني، والذي أصبح لاحقا هو الطبق الوطني في البلاد. وهل تعلم أن السكر كالأرز يعتبر من أعظم الهدايا التي قدمها العرب للإسبان، حيث لم يكن موجودا في بلاد الأندلس قبل فترة الحكم العربي الإسلامي لهذه البلاد؟ والسبب في ذلك أن الرومان المتأخرين اعتبروه من الملذات المحرمة. تعلم الإسبانيون من العرب صناعة العديد من الحلوى، وتعتبر حلوى التورون من أبرزها، وهي النسخة الإسبانية لحلوى النوغا العربية. وقد قدمت هذه الحلوى في القرن الخامس عشر في زمن الملك الإسباني كارلوس الخامس في البلاط الملكي، باعتبارها حلوى فاخرة تليق بالملوك. واليوم تعتبر حلوى التورون من أبرز تقاليد الاحتفال في الأعياد في إسبانيا، تزين موائد الإسبانيين خلال احتفالات أعياد الميلاد ورأس السنة.
ومن الحلويات الإسبانية الأخرى والتي تحمل أصولا عربية نجد طبق الأرز باللبن، ونجد فطائر الجبن بالعسل، ونجد حلوى تسمى الفاخر والتي تتكون من العسل والمكسرات وتنتشر في الأجزاء الجنوبية لبلاد الأندلس. والآن إلى معلوماتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أن الملك الإسباني فيليب الثاني كان من عشاق حلوى التورون الإسبانية التي تحمل أصولا عربية، ومن شدة إعجابه بها أمر أن تكون في مقدمة الحلويات التي تزين مائدته. وقد راجت هذه الحلوى في عهده كثيرا إلى درجة أنه أصدر فيها قانونا يحدد لكل عائلة إسبانية كمية محددة منها، وذلك بسبب فرط الإقبال على شرائها من السكان في عهده. وفي نهاية هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية والذي كان: من هو الشاعر الأندلسي الذي نظم موشح جادك الغيث؟ الشاعر الأندلسي الذي نظم موشح جادك الغيث هو الشاعر الكبير لسان الدين الخطيب. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: كيف أصبح طبق البايية أو البايلة الطبق الوطني في إسبانيا؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم إغناء عقولكم بمزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هدين، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم